ده ملخص الحلقة السادسة من حكاية كاف كاف. من غير كلام كتير تعال أفكرك باللي فات. في الحلقة اللي فاتت من حكاية كاف كاف شفنا قطر نار وكاف كات الكاجو رقم 9 وكانوا مسيطرين عليهم بعدين حرفيا، ولكن الكاجو بيستهدف كورسو وكوروكو بيضطروا انهم يحموهم. الكاجو بيستغل الفرصة وبيهرب وبيعرفهم ان عقبة الكاجو هترجع من تاني، وعملوا جنازة للرئيس شينوميا وكوروكو ما كانتش متواجدة. عمك نارو قرر يدربها ولكن بشرط هو انها تتفوق على جميع قائدي كتائب الفرقة الاولى، وشفنا انهم محتفظين بالكاجو رقم 10. فهل الكاجو رقم 10 هيستيقظ من سباته؟ وهل فعلا الكاجو رقم 9 هيغزو البشرية؟ كل ده واكتر هنعرفه في حلقة النهاردة، فمتنساش اللايك والاشتراك ويلا بينا نبدأ. وبعد شوية هوشنا بيكون بيتدرب، واحدة بتيجي بتندم عليه وهوشنا بيسألها عن اللي حصل. البت بتعرفه انه الكاجو رقم 10 استيقظ من سباته. اوبا دي شكلها تقلب مجزرة. هوشنا بيقول لها كويس حاولوا تطلعوا معلومات عن الكاجو 9. البت بتقول للأسف هو مش عاوز يتكلم مع أي حد تاني غيرك انت أيها الرقيب هوشنا. هوشنا بيستغرب عند الكاجو رقم 10. العلماء مصدومين لأنه قوته وصلت 5.7، ولكن هو في الحالة دي القائدة مينا بتسأله لو هيقدر يتجدد. العالم بيقول لها لأ لأن نواته متضررة، وفجأة بتكون رقيب وشينا بيروح يصبح على الكاجو رقم 10 واللي أخيرا بيفتح عينه. الكاجو بيطلع زئير عالي وكأنه عاوز يفرض سيطرته على الرقيب وشينا. العالم بيكون مصدوم من قوة ذلك الكاجو. هوشينا بكل ملامح باردة بيقول له صوتك عالي أيها الغبي، لو عملت كده تاني فأنا هخلص عليه. الكاجو 10 بيطلع صوت تاني وبيكون متعصب بيقول له انت فعلا مختلف عن الاخرين، كان نفسي التهمك مره واحده. البت بتقول له خد بالك لان احنا مش هنقدر نعرف خطوتك الجايه. وجنا غير مبالي بكلامها اصلا وبيقول له انا ادخل في الموضوع على طول، انت تعرف الكايو 9 صح؟ وبيطلع صورته وبيطلب منه يعرفه كل المعلومات اللي يعرفها عنه. الكايو بص له كده وبيقول له انا هقول لك كل حاجه. اول معلومه هو من قام بصنعي صدمه بكل المقاييس. الكل بيكون مصدوم من كلامه، ازاي كايجو يقدر يصنع كايجو تاني بالقوة دي كلها؟ لو هو فعلا اللي عملوه ليه ما يعملش غزو البشرية؟ شكلها كده بدأت تحلو. الكايجو 10 بيقول له انا مش هتكلم تاني لحد ما تقاتلني. وشرا بينصدم بيقول له انا مش هقدر اعمل كده لان النواه بتاعتك مدمرة ومش هتقدر تتجدد مرة تانية. الكايجو بيقول له مش هو ده قصدي، انتوا البشر عندكم قدرات تحول الكايجو سلاح، فانا عاوز اتحول السلاح واستخدمني. وبيزعق فيه بيقول له اعطيني جسدك. القائدة مينا بتنصدم من كلامه. البت بتقول له ده خطير جدا، ازاي نحول كايجو الصاحي لسلاح؟ ولو تم تحويله مش هنعرف اضراره على المستخدم. كايجو 10 بيعرفه ان استمتع بالقتال ضده. وشنا بيقول له اخرس ان القتال كان ممل. الكايجو بيتعصب بيقول له بطل كذب انت وتقاتلني، كان باين في عيونك انك مستمتع بالقتال، انت تشبهني يا هوشينا. انا عاوز اعرفك حاجه، طالما القتال ممتع مش مهم ان يكون خصمي انسان او كايجو. حرفيا ذلك الكايجو مجنون بالقتال. الكل بيكون مصدوم. وشرا بينصر له كده بيقول له هجيلك تاني، وبيطلع والكايجو شغال نادم عليه ولكن انت مش معبره. وبعد ما بيطلع بيكون مستغرب بيقول للبنت الكايجو ده مخيف جدا، كل ده كنت تمثل علينا ايها الرقيب هوشينا؟ البت بتقول له الكايجو ده شكله مجنون بالقتال حبتين وكمان شغال يزن عليك، انا كنت خايفه عليك جدا. هوشينا بيعرفها انه مش عاوز يلبس البدله اللي هتتصنع من الكايجو رقم 10. البت بتتعصب بتقول له انا بوافقك في الراي لان احنا اول مره نجرب الحاجه دي واكيد هيكون فيها مخاطره عليك وممكن يستولي على جسمك. وشنا بيفكر يخوض التجربه ويضحي بنفسه. بيروح لمينا وبيعرفها انه هيقبل الشرط. مينا بتقول له ماشي انا هروح اقدم طلب بتحويل كايجو 10 لسلاح. وشنا بيرجع الكايجو رقم 10 وبيقول له تكلم. الكايجو بيعرف انه وافق على الشرط. وشنا بيعرفه ان في حاجه عاوز يقولها وبيقول له لست انت من سيقوم باستعمالي، وبكل ملامح باردة أنا سوف أستعملك. الكاجو بينصدم من كلامه المخيف. أوبا شكل كده وشنا يحصل على قوة كبيرة. وبنروح لعلماء الوحدة الأولى وحب يقول لهم سمعت الفرقة الثالثة النهاردة جاية وعلى رأسهم القائدة من عاشورو والرقيب هوشينا. هم أتوا لأن عندهم معلومات عن الكاجو رقم 9 واللي أخدوها من الأسير رقم 10. الواد بيقول له الرقيب هوشينا جاي، بيرد عليه بأيوة وإن الجو مكهرب بين الاتنين. وبنروح لكافكا وكوروكو خلصوا التمرين الصباحي، يجي بيعرفهم إن الفرقة الثالثة تكون هنا عشان في اجتماع عن الكاجو رقم 9. كافكا بيكون مصدوم إن لحد الآن ما اعتذرش
نفس الرقيب هوشينا. يجي بيسألهم عن نارو، كوروكو بتعرفوا انه راح لأعضاء القوات. يجي بينصدم كافكا بيستغرب. يجي بيعرفهم ان عشان الفرقة الأولى والثالثة لهم مناطق في طوكيو، فبيتم مقارنتهم مع بعض وبتحصل منافسات وكده بين الفرقتين. بمعنى تاني هما كالزيت والماء لا يمكن أن يجتمعوا مع بعض. وبنشوف ان الفرقتين واقفين عن بعض. نارو بيكون متعصب بسبب هوشينا اللي جابوا أرضه. هوشينا بكل ملامح بريدة. يا إلهي، القائد ضرب نفسه هنا عشان يستقبلنا. على العموم احنا جالنا إذن من القيادة العليا وسع بقى من طريقي. نارو بيقول له خلاص يا عم، انت ما سمعتش القوانين الجديدة ولا ايه؟ أي حد يشبه الثعالب ممنوع يدخل هنا. هوشينا بيسأله لو هو غاضب نتفوق عليه في تمارين إخضاع الكاجو الصغيرة. هوشينا يضرب ولا يبالي. الكلام بينزل على نارو وكسر عقاب بيقعد على الأرض زي المسكين. بتوع الفرقة الأولى بيتعصبوا عليهم، بيحاولوا يعملوا معاهم مشاكل بأي طريقة، ولكن أعضاء الفرقة الثالثة عاوزة تهدي الأمور. نارو بيقف وبيكون في قمة غضبه وبيحاول يرجع كرامته. احتفظ انت بلقب قتل الوحوش الصغيرة وصل باقي الألقاب. هوشينا بيقصف التاني وبيقول له القائدة مينا عندها لقب أقوى قناصة في التاريخ. نارو بيقع على الأرض من قوة القذف وأعضاء الفرقة الأولى متعصبين على الأخير. فجأة يجي بيضرب نارو بيوقعه والعيال بيضربوا له تعظيم سلام. هوشينا بيرحب بيه وإن ليه مدة كبيرة ما شافهوش. يجي مش بيعبره وبيقول له كل حاجة جاهزة تعالى معايا. وبنروح مكان الاجتماعات واللي بيكون في مكان خاص والكل بيكون موجود. إتاما بيرحب بيهم بيقول لهم يلا بينا. وبنتعرف على الموجودين القائد نارومي ونائبه إيجي، قائد الفرقة الثانية والذي يدعى جورا إغاراشي، القائدة مينا أيشورو ونائبة هوشينا، قائد الوحدة الرابعة جوكو. إغاراشي بيكون منزعج من تصرفات نارومي. نارو بيقول له مالكش دعوة، أعمل اللي أنا عاوزه في الوقت اللي أنا عاوزه. مينا بتقول له سيبك منه، إحنا الآن في اجتماع مهم مش فاضيين للكلام ده. جوكو بيقول لهم اهدوا شوية، إحنا مشوفناش بعض من فترة طويلة، ولكنه بيكون أسوأ من نارومي وبيشرب عصير عنب في الاجتماع. إتاما بيزعق فيهم بيكون مظلوم له دور اللي يحموا البشرية من بعد إيساو، وبنعرف إن هو اللي يتولى أمر قوات الدفاع وتم تعيينه مكان رئيس إيساو شينوميا. إتاما بيطلب من هوشينا يبدأ بالشرح. هوشينا بيقول لهم نحن الفرقة الثالثة توصلنا لمعلومات على الكاجو رقم 9. أول حاجة الفرقة الأولى في قوات الدفاع مش هتقدر تتصدى ليه. نارو بيقول له أنت جايب الكلام ده من فين؟ هوشينا بيعرفوا إن المعلومات دي من كاجو رقم 10. وفي حاجة غريبة جدا، وإن الكاجو رقم 10 تم صناعته من قبل كاجو رقم 9. الكل بينصدم من كلامه لو هو فعلا اللي بيصنعه، هل فعلا هيقدر يدمر البشرية؟ هوشينا بيكمل وإن الكاجو 9 عنده قدرات فريدة من نوعها، ومن أهمها صناعة الكايجو من رتبة الهونجو أقوى رتبة في الكايجو. وكمان الكايجو رقم 10 كان مجرد تجربة أولية، هو عاوز يقاتل النسخة الجديدة. صدمة بكل المقاييس، ازاي الكايجو رقم 10 كان تجربة؟ الكايجو دمر مقر الفرقة الثالثة بالكامل، وفي الأخير يطلع تجربة. أحيا يا جماعة. وشنا بيكملون قوات الدفاع اليابانية هتقدر تتعامل مع 5 على مستوى الهونجو، أي ما يعادل قوة الكايجو رقم 10 اللي قوته تساوي 9%. ولكن المشكلة لو ظهر كايجو أقوى من كده أو بقوة 9.5، والكايجو 9 بيقدر يصنع الكثير منهم، فليه ما عملش غزو شامل للبشرية؟ الكل بينصدم من كلام هوشينا. هوشينا بيعرفوا إنهم لازم يتعاونوا مع بعض ويساعدوا بعض. وعلى الناحية التانية بنشوف الكايجو 9 واخد شكل الرئيس شينوميا، ويحاولوا العديد من بدل كايجو. أوبا، شكلها تكون سواد على الكل بيكون مصدوم من كلامه. إغاراشي بيقولوا إزاي بيقدر يصنع الكايجو؟ أكيد الكايجو رقم 10 بيكذب. هوشينا بيقولوا ممكن، ولكن شفنا البيانات دي. وبيعرضوا شاشة وإن الكايجو بدأت تزداد بشكل مجنون في الفترة الأخيرة، وقوة الكايجو ارتفعت من 2.6 إلى 4.8. يعني معلومات كايجو 10 صحيحة، وفي شكوك عديدة عن مصدر ظهور الكايجو. النظرية بتقول إن الطبيعة تولد طاقة قوية تؤثر على النباتات والحيوانات، مما يؤدي إلى ظهور الكايجو. ومن المتوقع أن الكايجو رقم 9 لقى مصدر تلك الطاقة وبدأ في إنشاء الوحوش. يجي بيسألوا لو يعرف مكان الطاقة دي أو حتى مكان كايجو 9. وشنا بيعرفوا إن الكايجو 9 بيقدر يغير شكله ومكانه وصعب تحديد موقعه، ولكن إحنا لقينا مصدر للطاقة الكبيرة دي تقدر تنشئ عديد من الكايجو. المنطقة بالتحديد عند الحدود الفلبينية والآسيوية. المنطقة دي مفيش بشري قدر يوصل لهناك. يوكو بيقول لهم مش هنقدر، المنطقة دي كبيرة جدا والموضوع هياخد سنوات كتيرة عبال ما نحدد موقع كايجو 9.
إغراشي بيزعق فيهم بيقول لهم لازم نتحرك. مينا بتكمل كلامه وإنه كايجو 9 بيقدر يوصل لذكريات الإنسان اللي بياكلوه، فهو دلوقتي عنده معلومات عن قوات الدفاع بأكملها لأنه التهم الرئيسي شينوميا. وشنا بيكمل وإحنا لازم نتحرك عشان كايجو 9 ما يعرفش الخطة التالية. إغراشي بيستغرب وشنا بيفهمهم إن الرئيس ما يعرفش الناس اللي انضم الجديد، فدول هيبقوا الورقة الرابحة، فإحنا لازم ندربهم ونخليهم أقوياء في فترة زمنية قصيرة. لازم ننمي مواهب الشباب لأن ده مفتاح الفوز. القائدة مينا بتقول لهم إن سلاح الكايجو 6 تم تخزينه بعيدا مع إنه أقوى سلاح في أسلحة الكايجو، لازم ندرب بيه الأعضاء الجدد ونشوف حد متوافق مع السلاح. وبنعرف إن لقبه ملك الوحوش. إغراشي بيزعق فيه وبيسأله لو في شخص متوافق مع السلاح، وشنا بيدوس على الزرار بيطلع صوت صفارة وبيقول لهم الجندي ده عينة خليته تزاملت مع الكايجو 6 وبيكون قصده على رينو شيكاو. وبيكمل وإنه ما كانش متفوق في الجامعة، وكمان درجات القول بتاعته في قوات الدفاع متوسطة ومحدش وصى عليه من الوحدات الأخرى. وبيروح لمحافظة ماتسو في كايجو زهر وقوات الدفاع تتولى أمره. رونو بيحذر هارو بينزل لتحت والضربة بتسيب الكايجو ولكنه مش بيتأثر. رينو بينط في الهواء وبينزل جنب صديقه. هارو بيكون مصدوم من تطوره. هو ده بقى رينو إيشيكاوا واللي بيعمو بسرعة كبيرة ومتوافق مع سلاح الكايجو رقم 6. فهل هو شينا هيقدر يسيطر على قوة الكايجو؟ وهل فعلا الكايجو 9 اللي بيصنع الكايجو الأقوياء؟ كل ده وأكتر هنعرفه في الحلقة القادمة، فمتنساش اللايك والاشتراك ويلا سلام.